أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا الله، يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله عليما وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أتوسل وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا رسول الله إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه في، والله المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا الله يا رحمن يا رحيم، دل ما راكم نستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. اللهم أجرني من النار. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ذا الجلال والإكرام، صلى الله على حبيبه محمد وآله وبارك وسلم. الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله، الحمد لله، الله
أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد معلوم لك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. يا محسن يا مكرم يا منعم يا متفضل أرني وجه نبيك صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. اللهم اغسل خطاياي بماء الثلج والبرد ونق قلبي من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي بكل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك يا الله.
الله يا الله، أنت الله بلى والله، أنت لا إله إلا أنت الله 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 الله. ولله إنه لا إله إلا الله، اقض عني الدين وارزقني بعد الدين. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك بفضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم إن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. اللهم إن كنت تعلم اللهم إن كنت تعلم إن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجل أمري وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه، وأقدر لي الخير حيث كان، ثم أرضني به. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله عصاء موسى كليم الله، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، بحق يا رحمن يا رحيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو رب العرش العظيم، وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون
وما هو إلا ذكر للعالمين. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم، ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم، إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم، ومن يتوكل
وتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.